هي كما ذكرنا لكم اجواء على المباشر اليوم يعني في قابس. اصحاب حق ولسنا قطاع طرق. هاي تفضل دري هاي. جميع الولايات كلها، الولايات كلها خرجت تطلب في مطالب اجتماعية وسكرت الطرقات وسكرت المعامل وسكرت شيء، وحتى تدخل امني ما صار. اليوم احنا نجي ندافع على حقنا الشرعي، لا تربيه لا خدم لا حد شيء ولا اعانات ولا حد شيء. طالبين صحتنا، طالبين تنفيذ البند الفصل 45 من الدستور اللي هو يضمن لنا الحق في العيش في بيئة سليمة. ولهذا نطالب اليوم، لهذا احنا جايين اليوم هنا، جايين مطلب شرعي ومطلب قانوني تضمن جميع الحقوق العالمية والانسانية، كل جميع الدساتير تضمن الحق علينا في الحياة، حياة بيئة نظيفة. اليوم انا مش مسلمين، راهو جايين ننبوا بالمركب الكيميائي هذا، راهو ماش نلعب 10 20 50 100 باش نموتوا هني، باش نموتوا هني، فهمتوا ولا؟ جوان راه كي قلنا لكم باخر جوان مش لاعب باش نسكروه من صب الفوسفوجيبس، تعرفوا باش نسكروه حتى بجثثنا، حتى بالجثث نتاعنا باش نسكروه، فهمتوا؟ هل اللي صار هذه المظلمة هذه التاريخية والانسانية ماهاش باش تعدى، يفهم القاسي والداني. هكا هو. سكتنا ياسر.